مساء الخير واهلا وسهلا فيكم اليوم بجلستنا الجديده. شكرا كثير لكل الاشخاص اللي عم يتابعونا بجلساتنا بمواضيعنا الجديده بعام 2019. مشروع جلسه هو عباره عن مشروع ينفذ بدعم من صندوق الامم المتحده للسكان UNFPA وبالتعاون مع شركاء سوريين محليين. مشروع جلسه هو عباره عن مشروع بيهدف لرفع وزياده الوعي عن فئه الشباب تجاه مواضيع مختلفه: صحه، اعمال، تكنولوجي ومواضيع اخرى ثانيه. كل هي الجلسات وكل هي الاختبارات اللي شفتوها من جلسة بتقدروا تشاركوا فيها من خلال موقعنا على الانترنت جلسة دوت نت، يلي هلا رح يطلع عندكم على الشات. بتقدروا اكيد تشاركوا بكل الجلسات، تحضروها، تجربوا حالكم، تحلوا الاختبارات التفاعلية يلي بعدها. وبالاخير فيكم تربحوا سماعة من جلسة كهدية منا لكم. العلاج بالموسيقى او الموسيقى كأداة بالعلاج. كلياتنا بنعرف إنه دائما الموسيقى هي بتحكي عن الحالة النفسية للشخص. بنعرف إنه هي الموسيقى أحيانا بتوعينا، أحيانا بتنقلنا من حالة لحالة أخرى. كلنا بنعرف إنه الموسيقى هي بتعطي بعد آخر لأي عمل كان، سواء فني أو غير فني. بنهاية 2018 انتشر بحث علمي على مجلة Scientific Reports بيقول هذا البحث إنه الموسيقى لها تأثير كتير مهم أو لها ارتباط أساسي بمعدل ضربات القلب عند الإنسان بسرعته. كيف ممكن نستخدم الموسيقى كأداة للعلاج؟ شو هي أساليب العلاج بالموسيقى والأمور الطبية المتعلقة فيها؟ كل هي القصص رح نناقشها مع الدكتور وسيم قطب. الدكتور وسيم قطب معنا اليوم هو دكتور طبيب بشري وعازف بيانو ومؤلف موسيقي، بالإضافة لأنه هو حاصل على ماجستير في إدارة المشافي والنظم الصحية من جامعة ليفربول، وماجستير في الأداء الموسيقي من الكلية الملكية في لندن. مساء الخير دكتور. مساء الخير وشكرا على المقدمة الحلوة. أهلا فيك دكتور. بداية حابب جلسة يعرض لكم فيديو صغير عن موضوعنا قبل ما نبلش بالنقاش وبالحديث مع الدكتور. مرحبا دكتور مرة ثانية. أهلا وسهلا فيك. شكرا على المقدمة الحلوة وشكرا على الفيديو. أنا حبيت أعرض هذا الفيديو اللي هو بيحكي عن أسرار الصوت. طبعا نحن اليوم الجلسة هي عن العلاج بالموسيقى، لكن الموسيقى المكون الرئيسي تبعها هو الصوت، والصوت انوجد قبل اللغة في العالم، في الكون وجد الصوت أول شيء. هذا الفيديو عم يحكي عن أحدث الاكتشافات والاستخدامات للصوت. منها مثلا كان ضمن الفيديو إذا شافوا المشاهدين تم تحويل جنين لضفدع إلى جنين سمكة من خلال الموجات الصوتية اللي أثروا فيها على أجنة الضفادع. تم حمل بعض الأجسام بالأمواج الصوتية. شفتوا الكرة اللي كانت طايرة بالهواء
هيدي كرة تم حملها عن طريق أمواج صوتية. شفتوا كمان في فقرة فيها المختبر وفيها تم قتل بعض الجراثيم باستخدام الأمواج الصوتية. نتيجة يعني هيدي الأمواج الصوتية هلأ حاليا وكيفية استخدامها وكيفية التأثير على بيسموها الفريكونسي أو الترددات الصوتية لبعض المكونات. كل جسم وكل كائن حي على الكرة الأرضية في له تردد معين، إذا قدرنا نصيبه فنحن نحدث تغييرات في هذا الجسم. وهيدي النظرية اللي حاليا عم يستخدموها جدا في قتل الخلايا السرطانية وفي قتل الجراثيم والفيروسات. في كمان سلايد بالفيديو له علاقة بغلي المياه باستخدام الأمواج الصوتية. فحاليا عم بيقدروا يرفعوا حرارة الماء ل 100 درجة باستخدام الأمواج الصوتية. فكل هاي الأشياء الجديدة وهيدي التقنيات كلها بتدل على أنه الصوت هو طاقة، وهيدي الطاقة يمكن استخدامها وتحويلها لأكثر من شكل من الأشكال الطاقة الثانية. يعني الصوت يتحول لضوء. في كمان بعض النظريات إذا شفتوا بالفيديو كمان الصوت تحول لضوء لما تم خلطه، تم إصابة سوائل معينة بأمواج صوتية طلع ضوء منها. الصوت والموجات الصوتية هي لا نهائية، يعني الموجة لما نرسلها ممكن تستمر بالسفر لمسافات طويلة كتير. فكل هذا شيء علمي مثبت يدل على أنه الصوت له أسرار لم يتم اكتشافها بعد، وفي له استخدامات أكبر أو أكثر مما ممكن الإنسان العادي أنه يفكر فيها. فحبيت بس بلش بهيدي المقدمة للناس يكون عندها فكرة عن المكون الرئيسي للعلاج الموسيقى اللي هو الصوت. تمام دكتور، انت محضر لنا برزنتيشن لحتى نعرضه هلا ضمن الجلسه تبعنا حتى نحكي اكثر فيه على العلاج بالموسيقى. تمام. اول شيء حابب اسالك سؤال، شو هو العلاج بالموسيقى بالمبدا وعلى شو بيعتمد اساسا؟ تمام. هلا شغله كثير مهمه، اول شيء انه العلاج بالموسيقى هو ليس فقط استماع للموسيقى، وليس هو عزف موسيقى، ولا هو درس موسيقى. العلاج بالموسيقى هو شيء ثاني، هو استخدام الموسيقى والأدوات الموسيقية لتحقيق أهداف وغايات أخرى غير الموسيقى فقط. وهي الأهداف والغايات هي أهداف علاجية، وهي الأهداف العلاجية توضع حسب خطة بيوضعها المعالج بالموسيقى الذي درس العلاج بالموسيقى. يعني هذا الموضوع شوي مثل ما بيقولوا كريتيكال أو شيء يعني جدا حساس، لازم الناس تنتبه له. أنه الأستاذ الموسيقى هو ليس معالج بالموسيقى، لكن إذا هو عنده قدرة أنه يعالج أو يدرس بعد دراسة العلاج بالموسيقى. فمثل ما شايفين الحضور على الشاشة، هذا التعريف للعلاج بالموسيقى وضعته جمعية العلاج بالموسيقى الأمريكية بنسميها الأمتا. فهيدي النقطة كتير مهمة. أنا طبيب، هذا شيء إضافي يعني يدعم موضوع العلاج بالموسيقى، لأنه أنا لما بتعامل مع حالات مختلفة بعرف تماما هي الحالات أعراضها وأسبابها ونقاط ضعفها ونقاط قوتها والمعززات تبعها. وكوني موسيقي هذا الشيء كمان بيساعد أكيد، لأنه بقدر وظف مؤلفاتي أو معزوفاتي أو الآلات وخبرتي بالآلات الموسيقية المختلفة لتحقيق هذه الأهداف العلاجية. طبعا العلاج بالموسيقى ما هو شيء جديد، هو شيء قديم جدا من آلاف السنوات. الفراعنة أدخلوا الموسيقى بكل طقوسهم الدينية. طبعا يعني نحن منذ القدم كانت الموسيقى مرتبطة بكل شيء روحاني وشيء غير خفي أو شيء غامض. كانوا دائما يربطوا الموسيقى بهيدي الطقوس لأنه ما كان عندهم معلومات كاملة عنها، مع أنه أنا بشك أنه الفراعنة كان عندهم المعلومات، لأنه اللي قدر يعمل التحنيط ويبني هيدي الأهرامات أكيد عنده درجة عالية من المعرفة والعلوم. تم استخدام الموسيقى كمان بطقوس الشفاء.
وتم استخدامها كمان عند أفلاطون ناقش قوة العلاج بالموسيقى بكتبه. بكلية الطب في مناهج الطب حوالي 600 قبل الميلاد كان في تشابتر أو كان في مجلد كامل يدرس للطلاب عند اليونان له علاقة بالعلاج بالموسيقى. حاليا ما بعرف إذا بجامعاتنا في قسم للعلاج بالموسيقى، فتخيلوا يعني من 600 عام قبل الميلاد هذا الشيء موجود. العلاج بالموسيقى أو الموسيقى تم معرفة أنه إلها قدرة قوية على رفع قدرات الإنسان، فكانت تستخدم في حالات الحروب مثلا، كانت ترفع معنويات الجيش والجنود والقتال وتنظم حركاتهم وتنظم تركيزهم، فتم استخدامها. طبعا بالتجديف كان في أغاني دائما يستخدموها أنهم عم يجدفوا القوارب لحتى يصير في تنسيق وتنظيم بين كل المشاركين فيعطوا قوة دفع أكبر مما لو كانوا متشتتين. فاستخدامات الموسيقى كانت متعددة. بالبيمارستانات كانوا دائما، البيمارستان هو المشافي، كانت أيام العثمانيين كانوا في غرف حول البحيرة اللي هي ضمن المشفى أو ضمن البيمارستان، يحطوا فيها المرضى ويسمعوهم موسيقى ويسمعوهم أصوات خرير المياه، فهيدي كمان كان استخدام قديم. آخر شيء طبعا يعني أكثر شيء أصبح استخدام الموسيقى واضح فيه هو بعد الحرب العالمية الأولى والثانية. الجنود الحرب اللي كانوا يتم يعني معالجتهم في ضمن الكامبات أو ضمن المخيمات أثناء الحروب، صاروا يستخدموا الموسيقى ويجيبوا عازفين يساعد على تهدئة المرضى وتخفيف آلامهم. مخدر ما كان في مخدر ضمن الأماكن اللي كانوا فيها مقطوعين عن المخدر، فعمليات الجراحية كانت من دون تخدير، فأصبحوا يستخدموا الموسيقى للتخفيف من الآلام والمساعدة على التخدير. طبعا لحد هي اللحظة أول بحث للعلاج بالموسيقى أو أول جامعة بلش تدرس العلاج بالموسيقى كانت عام 1940 جامعة ميشيغان، ولحقتها بعدها مركز للأبحاث في بريطانيا اسمه مركز نوردوف روبنز. فصار في مركز للتدريس في أمريكا ومركز للأبحاث متعاونين مع بعض في بريطانيا. طبعا هذا التاريخ. تاريخ. بما أنه عندنا العلاج بالموسيقى لهالتاريخ الفظيع كثير كبير، فيك تشرح لنا دكتور شو هي أساليب العلاج بالموسيقى؟ أساساً كيف بيتم استخدامه طبياً؟ تمام. بالنسبة للاستخدامات الطبية، أول شيء خليني أقول لك أنواع العلاج بالموسيقى. العلاج بالموسيقى حالياً هو 3 أنواع، هذا يعني الأساسيات فينا نقول. العلاج السلوكي اللي هو استخدام الموسيقى لتغيير سلوك، إما بشكل إيجابي يعني أنه نعزز هذا التصرف، مثلا في تصرف جيد نزيده، أو بشكل سلبي هو تصرف سيء نحاول نخففه، يعني إما بالزيادة أو بالنقصان. طبعا هذا التصرف ممكن يكون لنفرض حركات لا إرادية عند طفل التوحد، أو ممكن يكون طفل عنده داون سيندروم ما بيرفض مثلا انه يضع قبعه على راسه. هي في كثير تصرفات او سلوكيات عند الاطفال اللي عندهم اعاقات بحاجه لتعديل. طبعا العلاج بالموسيقى هو بيكون مكمل للبرنامج السلوكي او البرنامج اللي بيكون محطوط من قبل المعالج اليومي. اللي طبعا اطفال بيكون عندهم اعاقات فيهم بيروحوا لمراكز، هي المراكز تعطيهم برامج يوميه. العلاج الموسيقى بيدعم هذه البرامج، احيانا بيكون على نفس المستوى او احيانا بيكون انجع من البرنامج السلوكي اللي بيكون عنده بالمركز، حسب شو هي الشغله اللي بدنا نحاول نعالجها. قد يكون العلاج بالموسيقى نفسي، يعني احنا هنا عم نلعب على موضوع نفسيه الشخص، عم نلعب على الخيال، على استخدام مثل المديتيشن، يعني شيء مثل التامل. ايه تمام، التأمل، الخيال والنفسية. فكل شيء هون بهذا القسم العلاج الموسيقى النفسي بيغطي هيدي الأشياء. العلاج بالموسيقى التربوي
هذا التربوي يهدف إلى الاستفادة من العلاج بالموسيقى بتحقيق غايات تعليمية تربوية. يعني مثلا أنا لما كنت في سوريا كان عندي أطفال توحد كتير، كان في أغلبهم بحاجة لتطوير بعض المهارات. فمثلا كان عندي طفل ما بيميز بين الألوان، فكان دوري أنا هو ربط اللون بالصوت الموسيقي لأحفز ذاكرة الطفل هذا اللي عنده توحد، أحفز ذاكرته على تذكر هذا اللون. وكنت لما أقول له اللون أقول له إياه بطريقة إيقاعية ومنغمة، يعني أنا عم بستخدم أكثر من وسيط لعلمه هذا الشيء، ليصل لمرحلة بعد فترة ما يحتاج الوسيط، يصير مباشرة يعرف اللون. بينما المربي التربوي كان أغلب تمارينه هي انه يعيد اللون، يعطيه اللون، ياخذ اللون، يكون كلام عادي. هذا الكلام العادي والتواصل العادي بيحقق اقل نسبه من التواصل البصري مع الطفل التوحد. طفل التوحد التواصل البصري عنده طبعا هو طيف، بس التواصل البصري عنده بيكون كتير صعب. الموسيقى اثبتت انه علميا طبعا، يعني هذا كله مثبت بابحاث، انه تساعد على تحقيق التواصل البصري مع طفل التوحد. وهي شغله هيدي يعني واحده من اهم الاهداف التربويه عند اطفال التوحد. يعني لما الاهل بيشوفوا انه الطفل عم يتطلع عين بعين في تواصل بصري بيعتبروا انه هذا انجاز. فالموسيقى بتحقق هذا الشيء، لانه الموسيقى بتحقق جو من السلام وجو من الفرح، وبتساعد على اطلاق هرمونات السعاده وهرمونات المكافأة، هي كمان اللي هي الدوبامين. كل هيدي الهرمونات أو الوسائط العصبية بنسميها، كل هيدي بتساعد على خلق جو تعليمي أفضل من دون العلاج بالموسيقى. تمام. يعني هدول الحالات المرضية اللي هي مثل التوحد أو مثل صعوبة النطق عند الأطفال بيتم معالجتها بالموسيقى عن طريق إنه يصير يسمع نوع محدد من الموسيقى خلال فترة محددة بالنهار، أو كيف هي؟ أو عن طريق إنه يتعلم على الموسيقى تمام. هلا على آلة عندهم محددة؟ عندهم مثلا اضطرابات في النطق. كل الناس تعرف انه شو هو التأتأة. التأتأة وحده من اضطرابات النطق، لها اسباب عديده. احدى الاسباب انه بيكون في اصابه بنصف الكره المخيه الايسر مكان مركز الكلام، بيكون في بالاعصاب، خلينا نقول يعني نسهل اللغه، بالاعصاب في مشكله. بس تمام. نحن شو بدنا نعمل؟ نحن الموسيقى هي عباره عن، لنفرض انه اغنيه هي عباره عن كلام ولحن. الكلام مركزه بنصف الكرة المخية الأيسر، واللحن والموسيقى والهارموني موجود بنصف الكرة المخية الأيمن. فلما بيكون في مشكلة بالأيسر، لما بنبلش نحن نغني ونستخدم موسيقى بنكون نقلنا استخدامنا من المركز الأيسر للمركز اللي هو غير مصاب اللي هو الأيمن. فعمليا اللي عنده تأتأة إذا بنقول له احكي بيتأتئ، هو بيحكي. إذا بنقول له غني بيغني بطلاقة، لأنه هو عم يستخدم غير مركز. فهذا التفسير العلمي. دور المعالج بالموسيقى هو أنه يساعد هذا الإنسان اللي عنده تأتأة أولاً أنه يتخيل نفسه لما عم يحكي أنه هو عم يغني. يعني أول شيء بنقول له يغني كل حكي، أي حكي بيحكيه كأنه عم يغني، وبيقطعه كأنه عم يغني. لكن بعد فترة الدماغ أو نصف الكرة المخية الأيمن ببلش يبني اتصالات عصبية جديدة حوالين المكان المصاب بالمركز الأيسر. فبعد فترة من العلاج، استماع موسيقى، غناء، تمارين تنفس، تأمل، كل هيدي التمارين بعد فترة ببلش يتحسن، لأنه الدماغ بلش يبني اتصالات جديدة. والموسيقى أثبتت أنه لها دور بهيدي الاتصالات، بهيدي المشابك العصبية الجديدة اللي عم يبنيها الدماغ. فهذا مثال عن إحدى مشاكل النطق وليش، وشو سببها، وشو الشيء الطبي وراها. هلا في بما انك دكتور حكيت على موضوع المعالجين بالموسيقى، بيشترط انه يكون المعالج الموسيقي هو دارس موسيقى، او بيشترط انه يكون بيعزف على آلة موسيقية؟
هلا ضروري يكون بيعزف على آلة موسيقية، ضروري يكون عنده قدرة على التأليف تمام. والارتجال. التأليف والارتجال شغلة كتير مهمة، لأنه في قسم كامل من العلاج بالموسيقى له علاقة بأنه نحول قصة المريض لموسيقى. كيف الموسيقى التصويرية للأفلام تاخذ سيناريو بتعملها موسيقى، نفس الشيء. فأنت عمليا بتحول له قصته لموسيقى، وبتعالج المشاكل من خلال الحوار مع المريض. هي مثل هي العلاج النفسي. هذا القسم الثاني اللي هو له علاقة بالعلاج النفسي، هذا نتائجه بتطول احيانا. وانا هذا الشيء، هذا نوع من انواع العلاج، هذا بحاجه لمراقبه كثير كبيره لحتى يظهر، حتى نقدر بالضبط نورجي شو عملنا او شو النتائج اللي عملناها يعني. بس بدي اقول نقطه ثانيه على العلاج بالنطق، مثال ثاني. الناس اللي بصير عندهم ستروك او بصير عندهم جلطات دماغيه واحيانا تضرب نصف الكره المخيه الايسر، بتأثر على النطق فببطل يقدر يحكي. يبلشوا معالجين النطق يحاولوا يعملوا له علاج لفظ والحركة الفك والتنفس وهيك. بالموسيقى نحن بآلات النفخ ممكن نساعد على تقوية عضلات النطق عنده، اللي هي نفس لما بينفخ على آلة موسيقية نفس العضلات اللي بيستخدمها لما بيكون عم يحكي. فنحن بتمارين يعني خلينا نقول فرحة ومرحة وسهلة عم نساعد على أنه نطور ونقوي عضلات النطق اللي عم كمان بنفس الوقت معالج النطق عم يحاول يشتغل عليها. فهذا دور من أدوار العلاج الموسيقى كمان عند اللي عندهم مشاكل في النطق. طبعا العلاج بالموسيقى ممكن يكون علاج إضافي. يعني أنا بدي كثير نبه على شغلة، أنه العلاج بالموسيقى هو مو بديل عن الطب. أنا طبيب يعني، وأنا بقول للكل أنه هو ليس بديل عن الطب، بس هو خدمة مساندة قد تكون إضافية. مرضى ارتفاع الضغط بتساعدهم على خفض الضغط نتيجة إفراز مادة الميلاتونين. مادة الميلاتونين بالدماغ من الغدة الصنوبرية بتعمل حالة من الاسترخاء، وحالة الاسترخاء بتؤدي إلى خفض الضغط. قد تكون داعمة أو مساندة، مثل ما قلنا بتساند معالجي النطق بالتأتأة مثلا أو بالعلاجات النطق الثانية. قد تكون مكثفة وإلى نتائج تكون كتير فعالة في حالات تعديل السلوك، في حالات الأرق واضطرابات التنفس. طبعا في حالات تعديل السلوك مثلا طفل عنده ADHD اللي هو فرط النشاط وقلة التركيز، هدول الأطفال العلاج بالموسيقى كتير بيساعدون من خلال تعلم على آلة موسيقية أكيد. بس لكن في كمان تمارين، يعني نحن في تمارين إذا نهدف لمثلا طفل إنه نحصل على تركيزه وعلى انتباهه، بنحاول نمرنه على هاي الشغلة. بنخليه يتحرك مثلا مع الموسيقى ضمن الغرفة، وفجأة بنوقف الموسيقى فهو لازم يوقف فجأة. فاستجابته لهي الشغلة هي عملية تحكم بهذا الطفل وتعديل سلوكه اللي هو عنده دائما فرط نشاط وما بيسمع لحدا ولا بيستجيب لأي شيء من خلال لعبة. يعني احنا احيانا بنعمل ألعاب موسيقية إلى أهداف تعديل سلوك. آخر مثال هو أنه يكون العلاج بالموسيقى أساسي وأولي في تخفيف الآلام. وطبعا هيدي الشغلة كتير عم يستخدموها حاليا بالمعالجات السرطانية. الناس اللي بتعمل معالجات سرطانية بالكيماوي أو بالشعاعي دائما بتعالج من الآلام ومن حالات الإقياء وكل الأعراض الجانبية بعد المعالجة. في دراسات أثبتت أنه 30 دقيقة قبل المعالجة الموسيقى، طبعا الموسيقى في إلى كاركتر أو إلى مواصفات معينة أنا ممكن كمان أحكي عنها، بتخفف كتير من الأعراض الجانبية لهي العلاجات الشعاعية أو الكيماوية. تمام. دكتور، كتير بنلاحظ اختلاف في نوع الأذواق الموسيقية عند الأشخاص. يعني فرضا في أشخاص بتفضل الكلاسيك، في أشخاص بتفضل الجاز، في أشخاص بتفضل النوع الموسيقي الصاخب. هل هي القصة ارتباط نفسي أو هو بس مجرد أذواق؟ طبعا نحن، أنا برأيي أي إنسان مستعد لأن يكون موسيقي لما بيولد، بس يولد هو عنده استعداد يكون موسيقي. لكن نحن الظروف الاجتماعية العائلية
هذا التلوث الصوتي اللي حوالينا بيلعب كتير دور. قد يكون تلوث صوتي، قد يكون شيء كمان يعني صحي، وحسب يعني المحيط اللي حواليه. فالطفل اللي هو بيكون ببطن أو برحم الأم ببلش يسمع بالأسبوع تقريبا السادس، ببلش يتلقى ذبذبات صوتية وبلش يسمعها. أول شيء بيسمعه الطفل أو بيسمعه الإنسان بالحياة أول شيء هو ضربات قلب الأم. وضربات قلب الأم هي أول موسيقى بنسمعها كلياتنا. وهيدي الضربات طبعا مبرمجة من 60 ل 80 ضربة في الدقيقة. يعني نحن عمليا داخل مرحلة الحمل الطفل عم يتم برمجته مثل برمجة الكمبيوتر، يعني من 60 ل 80 ضربة لمدة 9 أشهر. بيولد الطفل إلى كون بعالم جديد مليء بالأصوات الثانية اللي هي بتبلش تلوث له ذوقه يعني. فأنا برأيي الأذواق لها علاقة وراثة بتلعب دور، وبتلعب دور أيضا المحيط. هلأ أنا ليش ذكرت هاي القصة تبع الحمل؟ لأنه كنت بدي أحكي على موضوع كتير حلو، هو له علاقة بنوعية الموسيقى اللي بتعمل حالة من الريلاكسيشن. أي موسيقى سرعتها بين 60 ل 80 ضربة بالدقيقة هي بتعطي حالة من الاسترخاء، لأنه بتذكرنا بالحالة الجنينية. فهذا الربط اللي هو بين الموسيقى اللي بتعمل حالة من الاسترخاء والبرمجة تبعنا من وقت ما كنا أجنة. حاليا بمشفى ألبرت بكندا عم يعملوا تركات صوت أو مثل نقول سيديات صوت، عم يسجلوا فيها أصوات دوران الدم وضربات قلب الأم، ويسمعوها للأولاد اللي بيولدوا عشان يهدئوا من حالات البكاء عندهم، فمباشرة بيهدوا. فهيدي شغلة جديدة عم يستخدموها لأنه سببها هاي النظرية اللي حكيتك عنها. الشيء الثاني كمان اللي بدي أحكيه له علاقة بالأديان والموسيقى. الأديان كمان ميزت الموسيقى وميزت شيء معين هو الفايبريشن ثيرابي أو هو المعالجة بالاهتزاز. كل الأديان إذا بتلاحظ أثناء الصلاة إما بيقولوا أوم أو بيقولوا آمين أو بيقولوا آمن. دائما في حرف الميم والنون اللي بيعمل غنة، خلينا نقوله اللي بيعمل اهتزاز ورا عظمة الأنف هون. يعني إذا بنجربها هلا بلاقي من في اهتزاز عم يصير مباشرة عند الأنف هون. وهذا الأنف إذا ناخذ منه خط وبنرجع فيه لورا الرأس بمر مباشرة من غدة، هي الغدة الصنوبرية، بتعمل مباشرة إفراز مادة الميلاتونين اللي بتعمل حالة من الاسترخاء. فالأديان هل دارسينها هل بيعرفوها ما بعرف، لكن هيدي بتعمل حالة من الخشوع، بتعمل حالة من الاسترخاء. فهذا التفسير الطبي. هالفايبريشن هذا اللي بيصير نتيجة هالكلمة الأم أو الآمين، هذا الفايبريشن بيساعد على إفراز هيدي المادة. فحبيت يعني أذكر هذا الشيء. وهيدي المواد اللي بيتم إفرازها هي بتلها تأثير على كل أعضاء الجسم، مثل مثلا ضربات القلب، ضغط الدم، سرعة التنفس، الأمواج الكهربائية. كل هيدي الأشياء، الأمواج الكهربائية لاحظوا دراسة عملوا 40 شخص سمعوا موسيقى و40 شخص ما سمعوا موسيقى، وعملوا تخطيط دماغ للاثنين. لاحظوا أنه الأمواج ألفا عم تكون، يعني هي الأمواج اللي هي الريلاكسيشن عم تكون كتير منتظمة، بينما الباقيين كلهم عندهم أمواج بين بيتا وألفا مش منتظمة. فالموسيقى كمان كان لها دور كتير قوي على كهربائية الدماغ. تمام دكتور. هلا في سؤال جاينا نحن، هل متوفر على اليوتيوب أمثلة عن هي التركات أو المقاطع؟ غالبا قصده بفتنا إنه اللي هي بتستخدم بالمعالجة، تركات الصوت، أنواع الصوت اللي أنت حكيت عنه. هلا في كتير موسيقى على اليوتيوب بيقولوا لك فيها انه هي ريلاكسيشن، ألفا ميوزك او هذا النوع منه. ايه. هلا للاطفال في شيء، في موسيقى معينه مثلا موسيقى موتزارت، موسيقى بيتهوفن، موتزارت، هدول الموسيقى عم يستخدموها للاطفال بالمدارس لزياده التحصيل العلمي. طبعا هذا الحكي باوروبا. هلا ممكن يقول لي الواحد شو هي الموسيقى اللي افضل موسيقى للعلاج يعني اللي بتستخدمها؟
أنا بقول إنه ما في موسيقى هي الأفضل، في مواصفات للموسيقى هي الأفضل. يعني أنا مثلا قبل ما يجي لعندي أي شخص وأقول له هي الموسيقى لك، أنا بعمل له evaluation أو تقييم. هذا التقييم بيشمل شو الآلات اللي بيحبها، شو الآلات اللي ما بيحبها، شو هي الموسيقى المحببة له. في أطفال مثلا، يعني أعطي مثال، أنا برجع دائما للتوحد، لأنه هي الحالات الصعبة، وهيدي الحالات اللي لما بتطلع نتائج بتكون إنجاز كتير كبير. في أطفال توحد مثلا بيحفظوا نغمة معينة، قد تكون نغمة الأخبار لما بتطلع الأخبار الشارع يعني، أو تكون شارة أي مسلسل أو أي شيء. بتلاقي طفل التوحدي فجأة انقلب 180 درجة، وقف عند التلفزيون وصفن وقاعد عم يتابع بكل انتباه. وهيدي صفة يعني قليل ما تلاقيها عند طفل توحدي. فأنا بستخدم هذا التراك مثلا معه لحتى، وبستخدمه لصالحي، يعني بستخدم هذا الشيء كبيز وبعزز سلوكيات من خلاله. تمام، يعني ما في نوع محدد من الموسيقى، حسب هو الطفل مثلا او بيعاني من اي شيء، هو شو بيلقط او هو شو بيستمتع بنوع الموسيقى او شو هو في النوع اللي بيخليه. مواصفات في مواصفات تمام. للموسيقى الجيدة. لا طبعا إذا مثل. أنا بعمل حالة ريلاكسيشن بدها تكون سرعتها بين 60 ل 80 ضربة، بتكون تغيرات الهارمونية اللي فيها بتكون كتير قليلة. تمام. السكيلات اللي بسموها السلالم الموسيقية المستخدمة، في سلالم تعمل حالة من الحزن، في سلالم تعمل حالة من الفرح، في سلالم تعمل حالة من القوة والشجاعة والحماس. يعني هيدي المعالج بيعرفهم. ففي مواصفات لهيدي الموسيقى. طبعا على اليوتيوب في موسيقى محطوطة كثير اللي هي للمديتيشن بيستخدموها. ممكن يعني يستخدموها، بس حسب الحالة بصراحة. يعني ما في شيء بيركب على كل الناس، إذا هذا الشيء أكيد مو صحيح. حسب الحالة وحسب الهدف، شو الهدف منه. تماما، يعني دائما بنلاحظ انه اللي بده يفكر بالتامل والمديتيشن بيروح لموسيقى كثير تكون هاديه، اللي بده يحاول يدرس بيروح لموسيقى نوع ثاني، اللي بده يحاول يغني الفرح هدول القصص كمان فيز ثاني او نوع موسيقى ثاني. تمام. هلا هل في شغله تفضل. مهمه بدي اقولها كمان، انه اثبتت الابحاث انه العلاج بالموسيقى او الموسيقى خلينا نقول بشكل عام ترفع هرمون النمو، وهرمون النمو هذا بيساعد على الاستقلاب، وبالتالي بيساعد على تخفيف الوزن. فالناس اللي بتلعب رياضه وبتسمع موسيقى بتكون عم تساعد حالها اكثر بالحرق من اللي بيلعب رياضه ودايق خلقه وما عم يسمع موسيقى. فيعني النوع لا. النوع اللي بيستخدموه بالجيمات او بالنوادي، نوع الموسيقى اللي بيستخدموه فعلا محفز، يعني الشخص اللي عم يلعب مثلا رياضه بدون موسيقى وعم يلعب رياضه بنوع الموسيقى اللي هو الصاخب او نوع الموسيقى المحفز، فعلا بيختلف الاداء كثير. تمام. انت الصاخب بتقصد فيه السريع، اللي هو ايقاعه بيكون سريع. يعني حسب الايقاع، لو كان ايقاعه بطيء كان فعلا بده يهدي، بس اللي ايقاعه سريع هو اللي بيعمل سرعه في الاستقلاب وبيرفع هرمونات النمو. تمام. طيب دكتور، بسوريا، ضمن سوريا شو هي المراكز اللي ممكن هي تقدم موضوع العلاج بالموسيقى حسب علمك، واذا بتعرف حتى يستفادوا الاشخاص اللي عم يتابعونا بهذا الموضوع؟ هلا بصراحة أنا ما عندي علم، بس يعني كان من زمان لما كنا بسوريا كانت منظمة آمال للمعوقين، يعني أنا كنت أشتغل فيها، كانوا عاملين هذا القسم. أنا كنت فاتح كمان قسم بالشام، لكن حاليا المشكلة هي إنه العلاج بالموسيقى بحاجة لدراسة وبحاجة لسفر، والناس لازم تطلع برا البلد وتسافر وتدرس وتكون دارسة موسيقى. يعني ما بعرف، مالي متابع أنا بصراحة يعني شو عم يصير. تمام. بس في في يعني ما بعرف بصراحة. اوكي، في سؤال جاينا على الشات: شو الفرق بين العلاج بالرسم وبين العلاج بالموسيقى؟ هل هن ادوات مختلفة للعلاج؟ وشو الافضل بالنسبة للاطفال يلي لازم تعديل سلوك؟ طبعا هلا العلاج بالرسم هو واحد من انواع العلاجات البديله كمان، يعني هو الارت ثيرابي. في العلاج حتى بالرقص والعلاج بالدراما، كلها هيدي هي طرق وسائل تانية للخطاب للتواصل. يعني بالرسم مثلا اذا نحن عندنا طفل بدنا نوصل له عنده سلوك شيء معين سيء، بدنا نوصل له فكره
نعدل له سلوكه. فنحن نحاول من خلال قصة مرسومة نحاول انه نعدل له هذا السلوك. هذا جزء. الجزء الثاني كمان في شيء له علاقة بالألوان. الألوان وتردداتها بتلعب دور كمان علاجي. يعني اللون الأحمر مثلا، اللون الطاقة اللي بيعطي ثقة بالنفس. اللون الأبيض يعني كل، على فكرة إذا بنرجع من راجع حياتنا دائما بنشوف إنه مثلا بنروح لعند المريض نحن معنا ورد أبيض، بنروح يعني في فعلا في كل شيء. يعني أنا بقرأ وهيك بشوف بلاقي دائما إنه في شيء مرتبط بعاداتنا وتقاليدنا، والاشياء اللي ورثناها من زمان كلها مدروسة، لكن ما بنعرف بالضبط كيف وصلانين لهيدي المعلومات. فعلا انه كل لون في له تردد وبيعطي الشخص اللي مقابلك، بيعطيك نوع من الايحاء. اللون الازرق بيعطي، هو لون قيادي، فبيعطي الشخص اللي قدامك بيحس فجأة انه هو انت جاي طاقة منك قيادية، فبيصير بيسمع لك اكثر وبيهتم بحكيك اكثر وبينتبه لك اكثر. هيدي الترددات الالوان ودورها. فعم يعملوا سيشنات او عم يعملوا جلسات معالجه بالالوان. بيعرضوا الشخص، بيقعدوا الشخص بغرفه مظلمه وبيحطوا اضواء على الشاشه الوان وبيمرقوها، بصير الانسان بيتفاعل معها يعني. بس انا ما اشتغلت فيها يعني. هيدي انا عاده بعرف مثلا انه بالمشافي نحن الالوان الحيطان مثلا لازم يكون في لها لون معين لتعطي حاله من الراحه. اللون الابيض الفاقع بيزعج المريض على فكره. فهيدي. تمام. شكرا كثير لك دكتور وسيم قطب على هالمعلومات القيمة عن جد بجلستنا اليوم. إذا العلاج بالموسيقى هو علاج قائم وموجود، بتعالج فيه كثير حالات مرضية، بتعالج منها معدل ضربات القلب، بتعالج من حالات التوحد، حالات تعديل السلوك عند الأطفال. شكرا كثير مرة ثانية لك دكتور وسيم قطب كنت معنا لليوم. شكرا كثير لكل الأشخاص اللي حضروا. فيكم تشاركوا بالجلسات اللي صارت معنا سابقا وتحلوا اختبارات التعريفية عن طريق موقعنا على الإنترنت جلسة.net. شكرا كثير لكل الأشخاص اللي حضروا معنا لليوم. شكرا لك دكتور وسيم مرة ثانية. ضلوا بخير جميعا. أنا كنت معكم سراج من فريق جلسة. باي باي.